السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير وصحتكم غاية. اليوم جيت نشارك معكم هذا الكاطو تاع الفيريرو. هذا الكاطو تنجموا ديروه للمناسبات، لقهوه المساء، même si تنجموا ديروه للعيد تاعكم. Alors نحتاجو في les ingrédients تاع هذا le gâteau. بالنسبة la pâte، هنايا عندنا 240 تاع le beurre. اللي ما عندهاش الميزان، هذيك القابصه تاع الدهان كما راكم تشوفوا، تقسموها en deux وتقلعوا منها مغرف كبيرة. Voilà، عندكم زوج صفار بيض مع زوج بيضتين كاملتين. Voilà، وعندكم ربع ملاعق كبيرة تاع sucre glace، مسحوق السكر، وعندكم ربع ملاعق كبيرة تاع la maïzena، النشاء، وعندكم 4 ملاعق كبيرة تاع الكاكاو مر. Donc هنايا كيما راكم تشوفوا راني نخلط في كاع les ingrédients تاعي، وما ننسوش ال four bien sûr، نكونوا déjà درناه يحملنا. Alors هاد la pâte هادي طيب على نار هادئه، طيب غير من تحت، ونطلع le plat تاعي كاع الفوق. Voilà، donc هنايا درت الفرينة على حسب ما تلمنا العجينة كيما راكم تشوفوا، يعني تتحصلوا على عجينه متماسكه، يعني ماشي قاصحة بزاف. Voilà، donc هنايا لميتها في le papier film كيما راكم تشوفوا. ما تخلوهاش تريح، خدموا بها directement. Voilà، فرشت un papier film من تحت تاني، قسمت la pâte تاعي en deux كما راكم تشوفوا، ودرت الطابع اللي راني باغيته. تبغوا نتوما ديروا طابع carré ولا يعني كيما تبغوا، انا درته مدور. Voilà، كيما راكم تشوفوا هاد la pâte تاعكم ما تحتاج الفرفاره. Voilà، alors هنايا بديت نحل في la pâte تاعي في le papier، ودرت لها شوية فرينه من الفوق وقعدت نورق فيها. السمك تاع العجينة ما يكونش يعني غليظ بزاف وماشي رقيق بزاف، يعني متوسط كما راكم تشوفوا. ودرتهم في le plat تاعي وخليتهم يطيبوا. Et puis كي يطيب الكاطو تاعكم، خرجوه وخلوه يبرد. هنايا بالنسبة la farce كما راكم تشوفوا عندنا مربى المشمش. هنايا درت 4 ملاعق كبار ونص تاع المربى، après زدت شوية تاني. تحتاجوا 5000، شوفوا في هاد الكاطو كاع تحتاجوا 5000 حلاوة الترك. قعدت ندير غير شوية حلاوة الترك في هذاك المربى تاعي حتى يعني يكون شوية ثقيل كيما هكا le texture تاعه. Alors وتحتاجوا تاني chocolat à tartiner، la marque اللي كانت عندكم وكنتو باغيينها déjà، donc تستعملوها. Alors هنايا الكاطو تاعي كيما راكم تشوفوا طاب، حطيته في le plat تاعي يبرد. Après قعدت ندير في la farce الاولى، درت هذيك la farce تاع حلوة الترك، après درت la chocolat à tartiner، ودرت هكا حبه فوق حبه. ولازم عليكم تكثروا la farce يعني باش يجيكم مشرب وشباب كيما راكم تشوفوا. Donc هنايا بالنسبة لل glaçage تاع ال rocher كيما راكم تشوفوا، ذوبت 200 غرام chocolat noir، ذوبت على حمام مائي، واستعملت هنايا كمية من الكاوكاو. Voilà، donc حمصته bien وطحنته كيما راكم تشوفوا، طحنته يعني ماشي رقيق، طحنته خشين شوية. Voilà، وقعدت ندير الكاوكاو تاعي في الشوكولا حتى تحصلت على قوام يكون شوية ثقيل كيما راكم تشوفوا. Bien sûr قعدت نغلاسي في les gâteaux تاعي كيما راكم تشوفوا، خليته ينشف. ما ديروش في ال frigidaire la pâte، يعني الكاطو تاعكم ما ديروش كاع في الفريجيدير، خلوه ينشف في الهواء. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة ومع السلامة.